السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو رقم 17 بارتي 17 ديال ليشونتيوناج اي استيماسيون ديال السيمستر 3. غادي يكون ابيزود رقم 7 بالنسبة لديستريبيسيون ديشونتيوناج. دونك بالنسبة لهاد لا سيونس ديال اليوم ديال ديستريبيسيون ديشونتيوناج، دونك غنحاولو نشوفو آخر كاب بالنسبة لديستريبيسيون ديشونتيوناج هو distribution d'échantillonnage de la variance. Donc غنخدمو la distribution d'échantillonnage de la variance. Donc غنشوفو distribution d'échantillonnage de la variance. La distribution d'échantillonnage de la variance. Donc toujours كناخدو نفس الحاجه كنخدمو كل مره هي population. عندنا واحد لا population داكوغ اللي لي بارامتر ديالها ام هو لا موين، عندنا الفاريونس ديالها و لي كارتيب، وعندنا البروبورسيون بي داكوغ. وناخدو اون بريليف دي زيشانتيون. دونك كيكون عندنا واحد لا population، دونك عندنا population هي فيها دي زيكس، دونك عندنا اكس واحد اكس جوج اكس ثلاثة حتى اكس ان. هذه بوبولاسيون لي لا طاي ديالها هو ان لي فيكتيف. دونك اون بريليف دي زيشانتيون، نهزو دي زيشانتيون داكوغ. دونك غناخدو ايشانتيون مثلا ايشانتيون 1 هما لي بارامتر ديالو مثلا اكس واحد واحد اكس جوج واحد اكس ثلاثة واحد حتى الاكس ان واحد، و لا طاي ديال هاد ليشانتيون هو ان، لا طاي ديالو هو ان. دونك غناخدو ايشانتيون اخر باغ اكزومبل هو لا ميم شوز. دونك اكس واحد جوج اكس جوج جوج اكس جوج اكس ثلاثة جوج حتى الاكس ان جوج. دونك تا هو لا طاي ديالو ان. هذا ايشانتيون جوج. ناخدو ايشانتيون اخر، دونك اون بريليف دي زيشانتيون اكس واحد ثلاثة اكس واحد لا هذا ليشانتيون ثلاثة اكس جوج ثلاثة اكس ثلاثة ثلاثة حتى اكس ان ثلاثة. دونك تا هو لا طاي ديالو ان. دونك ايسي بغينا لا ديستريبيسيون ديشانتيوناج دو لا فاريونس، يعني غنحسبو لا فاريونس دو شاك ايشانتيون. مثلا هاد ليشانتيون الاول لا فاريونس ديالو المهم باش ما يكون عندنا واحد الخلط، لا فاريونس ديال ليشانتيون غنرمزو ليها بحال هكا، هاد اس هاد سيغما. دونك هذا الفاريونس ديال ليشانتيون الاول اللي هو واحد على ان. دونك لا سوماسيون ديال اكس اي واحد ناقص اكس واحد بار او كاري، يعني لا موين ديال هاد ليشانتيون بالنسبه لا فاريونس ديال ليشانتيون جوج حتى هو واحد على ان. دونك لا سوماسيون ديال اكس اي جوج، يعني كناخدو لي فالور ديال الفاريابل اللي كاين في ليشانتيون جوج ناقص اكس جوج بار لا موين ديال هاد ليشانتيون او كاري. نحسبو تاني لا فاريونس ديال ليشانتيون الثالث، دونك هو واحد على ان لا سوماسيون ديال اكس اي ثلاثة ناقص اكس ثلاثة بار، يعني لا موين ديال لا موين ديال هاد ليشانتيون هذا. دونك هادي هي لا ديستريبيسيون ديشانتيوناج دو. شنو كنلاحظو بان لا فاريونس فاريي، لا فاريونس فاريي. دونك لا فاريونس هو هذا، وهذا هو ليكارتيب، هذا ايكارت تيب ليكارتيب اللي هو كيساوي الغاسين ديال لا فاريونس. دونك on remarque que la variance de ces échantillons varie d'un échantillon à l'autre. Donc on dit que la variance est une variable aléatoire qui possède une distribution de probabilité appelée distribution de la variance. Donc en supposant bien variable que les variables aléatoires des échantillons suivent les lois normales. Donc on suppose que
les variables aléatoires de ces échantillons suivant la loi normale. Suivant la loi normale. Donc, on a supposé que les variables aléatoires des échantillons suivent la loi normale. Donc, on a aussi la population normale. Donc, il y a une population normale. Donc, il y a l'espérance de x qui s'appelle la moyenne et la variance de x qui s'appelle l'écart type. Il y a une population normale. Donc, l'essentiel, la moyenne, l'espérance de la moyenne de distribution de la variance. Donc, l'espérance de la distribution de la variance, l'espérance ou la moyenne de la distribution de la variance كتساوي ناقص واحد على n fois l'écart type au carré. وبالنسبة لا variance ديال هاد la distribution de la variance كتساوي جوج في n ناقص واحد على n أس 2 écart type. دونك هادي هي علاقة باش كنحسبوهم. بالنسبة للوا دو probabilité اللي كيتبع هاد الفاريابل aléatoire ديال distribution de la variance. دابا عطينا لا فورمول باش نحسبوا لا موين ولا l'espérance mathématique ديال la variance, la distribution de la variance. هنا la variance de la distribution de la variance des échantillons. المهم هما العلاقات. دونك دابا بغينا نحددوا اللوا. دونك شنو كنحددوا اللوا؟ دونك كنحددوا لا لوا ديال اش؟ لا لوا دو ان في لي كارتيب في لي كارتيب يعني لا فاريونس على لي كارتيب او كاري. لا فاريونس دي échantillons, la variance de population. دونك كنحددوا لا لوا ديال هذا. دونك لا لوا ديال هذا سي x يعني فاريابل aléatoire ديال la population suit une loi normale ديال m écart type, alors هاد variable aléatoire n la variance des échantillons, la variance empirique, la variance des populations suit une loi de Rideau, de degré de liberté n-1. Donc x n-1 qui est Rideau, loi de Rideau n-1 degré de liberté. Donc هادشي اللي عندنا هنايا فهاد لا ديستريبيسيون دو لا فاريونس. هادشي فيها ليسونسييل هو هاد لي فورمول هادو كيفاش كنحسبوا ليسبيرونس دو لا ديستريبيسيون دو لا فاريونس والفاريونس دو لا ديستريبيسيون دو لا فاريونس دي شونتيون ولا لوا ديالهم. دونك هادشي اللي ليسونسييل اللي خاصكم تعرفوا. بالنسبه لا ديستريبيسيون دو لا فاريونس كاع ما كتلقاوش بزاف في لي زيكزيرسيس، نقدروا نلقاو لي زيكزيرسيس في هاد الفورمول كالكيلي وصافي. دونك نحاولوا لي سيونس جايين ان شاء الله نهضر لكم شويه على ليستيماسيون بونكتويل وليستيماسيون با انترفال دو كونفيونس باش نقدروا نخدموا لي زيكزيرسيس وحتى لي زيكزامان ان شاء الله. دونك جيسبر انكم استفدتوا.